السلام عليكم. ان شاء الله اليوم غادي نطرقوا لواحد لا فونكسيون اللي هي لا فونكسيون سي. عندنا هنا جوج ديال لي زيكزامبل اولا جوج ديال النماذج. في النموذج الاول هنا عندنا واحد لا مونطون ديال لا فاكتور وعندنا مونطون غوشي. غادي نطبقوا لا فونكسيون سي باش نعرفوا لي زيكار ما بين هاد جوج ديال لي مونطون. النموذج الثاني هو لا جيستيون دو ستوك. عندنا هنا كونتيتي اون ستوك وعندنا ستوك اليرت. بيان سور عندنا بزاف ديال لي برودوي. هنا غادي نعرفوا واش هذيك الكونتيتي عندنا كافيه او نو. كيف ما تيبان لكم هنا كاينين دليل اللي تلونوا لينا بالاحمر. هنا ما طبقناش عليهم لا فونكسيون سي مي طبقنا عليهم لا ميزون فورم كونديسيونيل. مي في هاد لا فيديو ما غاديش نشوفوا لا ميزون فورم كونديسيونيل، فقط غادي نطرقوا لا فونكسيون سي. نرجعوا للمثال الاول. هنا كيف ما تيبان لكم كاين عندنا لو نيميرو ديال لا فاكتور، عندنا واحد لو مونطون ديال لا فاكتور و لو مونطون غوشي. هنا باش نقدروا نلاحظوا لي مونطون اللي عندنا لو مونطون ديال لا فاكتور و لو مونطون غوشي، بيان سور غادي نلقاو واحد الصعوبه باش نقدروا نلاحظوا الفرق بيناتهم. دونك غادي نطبقوا واحد لا فونكسيون، غنديروا ايغال مونطون ديال لا فاكتور تساوي لينا لو مونطون غوشي. هنا عطاتنا فغي، يعني عندنا هاد المونطون تساوي بعضياتهم. غادي نشدو هاد لا فونكسيون غادي نهبطوها، كيف ما تيبان لينا يعني الارقام اللي تساويو بعضياتهم عطاتنا فغي. وكاين عندنا مثلا لا لين جوج او لا فاكتور جوج عطاتنا فو. علاش؟ حيت عندنا في لو مونطون دو فاكتور عندنا 442.76 وفي لو مونطون غوشي عندنا 442.66، دونك خاطئه. كيف ما تيبان لنا في النموذج الثالث وفي النموذج الرابع، النموذج الرابع عفوا عندنا صحيح عطاتنا فغي، والنموذج الاخرين عطاتنا فو. انا غنطبقوا لا فونكسيون سي، غنخلو هذاك الشرط اللي درنا اللي هو بي 2 تساوي بي سي 2، غادي نزيدو قدامهم سي. غنديرو سي وغنخلو كونديسيون وغادي نقول لهم الا كانت هذيك الكونديسيون صحيحه كتبوا لي اوكي، كانت خاطئه تعطوني ايرور. كيف ما شفتوا الكونديسيون او لا لين الاولى عندنا صحيحه عطاتنا اوكي، قلنا لي الا كانت صحيحه عطينا كتب لينا اوكي، كانت خاطئه عطينا ايرور. كيف ما تيبان لكم هنا عطاتنا في لا لين الاولى اوكي، في لا لين الثانيه عطاتنا ايرور. حنا قلنا لي يا سيدي ما تعطيناش اوكي، خليها لينا غير فيد. شدينا ديك اوكي مسحناها، خلينا غير لي فيد باش نحنا نبقاو نشوفوا غير الا كانت شي ايرور تكتب لينا في الجنب. ندوزو النموذج الثاني. كيف ما تيبان لكم هنا عندنا كونتيتي اون ستوك وعندنا ستوك اليرت. هنا تقريبا غادي نطبقوا نفس لا فونكسيون يعني اللي درنا في النموذج الاول. هنا غنطبقوا تقريبا نفس لا فونكسيون. هنا كيف ما تيبان لكم عندنا في الكونتيتي 8 وفي ستوك اليرت عندنا 15، يعني غادي نشوفوا هذاك ستوك واش عندنا كافي او نو. غنديروا quantité en stock est égal quantité en stock صغر من quantité alerte. كيف ما تشوفوا هنا عطاتنا فغي، وكاين دليل اللي عطاتنا فو. كيف ما تلاحظوا هنا كاين عندنا بزاف ديال النماذج اللي عطاتنا فو. هنا غنطبقوا لا فونكسيون سي كيف ما درنا في النموذج الاول. غنخلو الكونديسيون اللي درنا وغنديرو سي. هنا لاحظوا كيفاش غادي نديرو ليها. غنقولوا لي الا كانت بي 3 صغر من بي 3 عطينا ستوك اليرت موان لو ستوك لا كونتيتي اون ستوك. الا ما كانتش غادي تعطينا فو. كيف ما تلاحظوا هنا عندنا الكونتيتي اون ستوك 8 ستوك اليرت عندنا 15، دونك بقات لينا 7. اما في لا لين الثانيه عندنا الكونتيتي 20 يعني اللي هي كبار من ستوك اليرت، دونك عطاتنا فو. يعني ما يمكنش، ماشي ما يمكنش وانما ستوك ما عندناش كافي.